الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. الله ما شاء الله جميل. وإذا الله ما شاء الله ما شاء الله. زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الله. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. ما شاء الله. نعرة تكبير. الله أكبر. لا تكبير. جميل جميل.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون